ناس اليوتيوب وناس الفيسبوك، شوف الجو كي زوين تبارك الله، وشوف هاد السيارة الجميلة اللي معنا اليوم، Audi A3 S Line، الطوموبيل اللي ما غاديش تلقى منها بزاف، وهاني نقول لك علاش. هذه موديل 2023، قول 2024، بقات لها يومين 2024، الديوانه 2024، S Line، الضريبة 650 درهم. علاش؟ لان فيها une motorisation essence ديال 1.8 لتر، يعني اللي باغي l'essence وخايف من la consommation هذه مزيان عليه. طوموبيل puissante واقتصادية في نفس الوقت. matricule رباط واحد الطاء، les optiques full LED القدام واللور، les jantes S Line 20 pouces، les pneus باقيين جداد تبارك الله بربعه، toit panoramique ouvrant، عندك ال cockpit digital، kilométrage هو 59000، عندك ال volant multifonction S Line، les sièges S Line pilote اللي باقيين نقيين تبارك الله، boîte vitesses automatique، عندك l'écran tactile اللي فيها ال CarPlay والمليح كيف ديما. طوموبيل تبارك الله الوقفة ديالها كيف دايرة. اللي مهتم بها او مهتم بال reprise او عنده شي حاجة نقيقيه للبيع، مرحبا، النمرة ديال التليفون. الله يجيب لكم الرزق والتيسير ومرحبا بالجميع.